बिस्मिल्लाह जी और चाहिए टोपी कितना रश पे आया अच्छा जी मेरे तो भी अच्छे होते हो यार और जितने आप पावे से अंदर जाओगे अंदर का أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا وزد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون وأجرهم أجرا جميلا وذرني المكذبين والنعمة وبينهم قليلا إن لدينا كالا وجحيما وطعاما ومسكا وعذابا أليما يوم ترجف الجبال وكانت الجبال كثيبا مهينا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار هل معنا وتنسوه فتاب عليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراج والآل الدافع البلاء والوباء والحرث والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيدنا رب والعجم جسمه مقدس مكرم وطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى سبل العلا نور الهدى كفي الورى مصباح العلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عازمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والبراج سفره وزنة المنتهى مقامه وقال قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين. مصباح المطوبين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام قبلتين وسيلتنا في الدارين. صاحب قاب قوسين محمود رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشركون بنور جماله. صلوا عليه وآله وأصحابه وبارك وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. या रब जलाल कलाम पाक करेगी में पाक सवाब या इलाही आलमीन तमाम कुल्ली कलाम काम का सवाब अपनी बारगाह मुक़द्दस में अपनी शान के मुताबिक सदका फिर तलबात अल्लाह कबूल फरमा। या इलाही आलमीन हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बारगाह में सवाब सदका फिर तलबात कबूल फरमा। जुमला अंबिया किराम अलैहिस्सलाम अज़लाम मुतहहरा सहाबा किराम शाहबिया ताबीन तबी जमी शुहदा शुहदा बदर शुहदा करबला यरमूक बदर हुनैन मौतबा जमी शुहदा इस्लाम की बारगाह में सदका फिर तलबात अल्लाह कबूल फरमा। खुसूस में खुसूस हुजूर महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला उनकी बारगाह सदका पे तलबात के साथ पेश करते अल्लाह कबूल फरमा। या इलाही आलमीन हुजूर गौस पाक के वालिदैन असातिज़ा मशाइख की बारगाह में सदका पे तलबात के साथ अल्लाह कबूल फरमा। हुजूर गौस पाक की तमाम मुरीदों की बारगाह में सदका पे तलबात के साथ अल्लाह कबूल फरमा।
یا الہ العالمین حضور سلطان العارفین مائی باپ کی بارگاہ میں صدقہ پیغمبر پاک ثابت کر قبول فرما قبلہ حافظ محمد ہے سلطان کی بارگاہ میں صدقہ پیغمبر پاک ثابت کر قبلہ قبول فرما یا الہ العالمین اماں جی حضور کی بارگاہ میں صدقہ پیغمبر پاک ثابت کر قبلہ قبول فرما جتنے پیر بھائی کار فارغ جا چکے ہیں قبلہ حافظ حضرت کے پاس سب تمام پیر بھائی پیر بہنیں اللہ سب کی ارواحوں کو اصال صفات کر اللہ قبول فرما سب کی بخشش فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما جتنے پیر بھائی پیر بہنیں اللہ کے تشریف لائیں سب کی حاضری اللہ بارگاہ غوثیت میں اللہ قبول فرما صدقہ پیغمبر پاک سب کی آس مراد اللہ پوری فرما یا الہ العالمین خصوص بالخصوص سائیں پاک کا سایہ ہم پر قادر کر فرما آپ کو صحت کل عطا فرما شفاء کامل عاجل عطا فرما گھر میں خیر و عافیت عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین بس اللہ پاک جتنے بھی آئے حضور پویتر پاک کا صدقہ اور غوث اعظم تعالیٰ نے سب کی آسا پوریا کرے اور اے میری یہی عرض ہے کہ تسی جڑا ہے نا سب بھائی جڑا ہے 11ویں شریف دا لنگر کھا کے جانا آگے اللہ پاک سب تے رحم کرے